السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة كيف ما عودناكم. لا فيديو ديال اليوم غادي يكون كيفاش نحضروا البسطيلة المغربية بطريقة سهلة وبسيطة ومكونات يعني سهلة، يعني اي وحدة ممكن توجد البسطيلة من دارها. بقاو معنا حتى لاخر الفيديو. وبالنسبة للمكونات عندي هنايا دجاجة كبيرة، درت ليها العطرية العادية، ملعقه صغيره د الابزار، سكينجبير، الخرقوم، درت نص كاس ديال الزيت مخلطه ما بين روميه وبلديه، وضفت شويه ديال الملحه. نحاولوا ما نكثروش لاننا غاسلين الدجاج من قبل بالملحه والحامض. زولت ليه ديك الجلده. هنايا الا بغيتو ديروا بسطيله كبيره حاولوا ديروا جوج دجاجات، انا هنا درتها متوسطه يعني درت دجاجه وحده. غادي نضيف واحد الفص ديال الثومه، وهنايا درت 5 ديال البصلات غادا نقطعهم مربعات. يعني الوقت اللي غادا نقطع البصله غندير هذاك الدجاج يبدا يغلي شويه، يعني على نار متوسطه غندير الدجاج. وهنايا بلا ما ننسى واحد ضمه الزعفران اللي كتعطي واحد اللذه زوينه للبسطيله وكذلك اللون. هنا غادا نضيف واحد شويه ديال القرفه، الا عندكم القرفه عواد من الاحسن ضيفوها. ودابا قطعت البصله غادا نضيفها. كاين اللي البصله غير كيشنفها يعني كيخليها طويله، انا بهذه الطريقه كتجي مزيانه كتجي معلكه. هنا ضفت شويه القزبر ومعدنوس، ممكن تضيفوا غير هكا حزيمه. وهنايا يعني خليت الدجاج حتى طاب، ممكن ديروه في طنجره الضغط ولا غير في طنجره عاديه تخليوه حتى يطيب. هنا غادي نحاول نزولو. هنايا راه درت اللوز يتسلق، يعني كنخدم هكا وهكا. درت كيلو الا ربع. هنا من بعد ما زولت الدجاج يعني غادا نخليه حتى ينشف، يعني حتى ما تبقى حتى قطره ديال الماء باش ما تخسرش ليا الورقه. هنا راه كتبقى غير ديك الزويته. وهنايا غادا نوجد البيض. هنا راه قبل غادا ندير السكر، انا خليته حتى لهاد المرحله يعني كنضيفو قبل من البيض. درت هنايا كاس لاروش، ممكن ديروا كاس. هنا البصله كتجي معسله احسن ما كنضيفوا السكر مع الدجاج. هنا كيف ما قلت لكم وجدت 6 ديال البيضات قربتهم. راه غادا نبدا نضيفهم شويه بشويه ونحرك على النار تكون شويه مجهده باش ما يكثرش داك البيض الماء. هنا راه اللقطه حيدتها باش ما يجينيش الفيديو طويل. هنا ملي خلط داك البيض يعني ملي حسيت بيه طاب درت هكا بالصفايه باش يتصفى ما يبقاش فيه الماء. هنايا اللوز خليته وطحنته هكا في الطحانه، ما يطحنش مزيان. كنطحن الطحنه الاولى ومن بعد كنضيف عليه نص كاس ديال السكر وشويه ديال القرفه. هنا كيف ما كيبان لكم المكونات راه صارت جاهزه. الدجاج فتتو، اللوز حتى هو طحنته، البصله راها تصفات، الورقه راه عندي موجوده. وجدت شويه ديال الزبده ذوبتها مع شويه الزيت. هنايا كيف ما قلت لكم راه درت شويه ديال السكر يعني في الطحنه الثانيه، شويه ديال القرفه. الزبده ها هي موجوده. ودرت حتى واحد البيضه غادا نستعملها ملي نكون مونطي في البسطيله. هنايا في المول دهنته بشويه الزبده. درت 4 ديال الورقات وضروري ندهن بالزبده. هنايا خذوا حتى من هذيك الزويته ديال الدجاج غير ما يكونش فيها الماء، راه كتعطي واحد اللذه زوينه للورقه، يعني ما كتجيش مسوسه، يعني كتجي فيها اللذه ديال البسطيله. وهنا في القاع يعني في الوسط درت واحد الورقه اخرى، يعني استعملت 5 ديال الورقات. والطبقه الاولى درت الدجاج. حاولوا ملي تفتوه ما تخليوش العظيمات ولا شي حاجه، يعني تفرتو هكا القطع باينه. وهنايا غندير الطبقه الثانيه ديال البصله والبيض، يعني حاولوا عمروا الجوانب باش ما تجيش جهه عامره وجهه خاويه، يعني حاولوا تتقادوا بحال هاد الطريقه. وهنايا غنضيف الطبقه الثالثه اللي هي ديال اللوز، يعني حتى هي كنحاول نساويها مزيان باش ملي نجيو ناكلو ماشي جهه يجي فيها اللوز وجهه. وهنا لا شاطت لكم الحشوه كطبقه اخيره،
يعني كنخلطوا المكونات كامله، يعني ديال البيض والبصله مع شويه دجاج، كنديروها واحد الطبقه. ما شرحتش لكم، يعني اكتفيو غير بالطبقه الاخرى ديال اللوز. هنا كيلو لاروب راه جات كافيه. وهنايا غادا نبدا نجمع في الورقه. انا كنجمع وكندهن بالزبده والزيت وديك المريقه، وكان ندخل حتى البيض، يعني البيض كيخليه هاد السوده. وبالنسبه للتزيين ديال وجه هاد البسطيله كاين بزاف ديال الاشكال. انا خديت غير جوج الورقات بهذا الشكل، يعني دهنتهم بشويه الزبده والزيت وتنيتهم. طريقه راه سهله، كنجمعوهم غير من الجناب، كنديروا فيهم هكا هاد لي بلي كيعطيو شكل زوين وما كيبانش العيب صراحه. في البسطيله ما كتبانش مهرسه، ما يعني كيجي شكل زوين وكتسهل علينا حتى الخدمه. ضروري نستعنوا بالبيض. كندهنوا البسطيله، يعني الوجه ديالها الاول قبل ما نوضعوا هاد الورقات، يعني راهم كيتسوداو. الطريقه راها سهله. وهنايا بغينا نديرو 4 ولا خليوهم غير هكا، انا درت غير جوجات. ضروري قبل ما ندخلوا البسطيله للفرن ندهنوها بالزبده والزيت باش تجي محمره وتجي مقرمشه. النار تكون مهيله حتى طيب، تقريبا كتاخذ لينا ساعه. وهذا هو الشكل النهائي البسطيله بعد ما طابت. زينتها بهاد الفريوات، جا شكل رائع والمذاق اروع. غير اللي ما بغاش توجد البسطيله في دارها، صراحه كتجي اقتصاديه وعارفين المكونات اللي خدمنا بها. اتمنى الطريقه اللي خدمتها معكم تعتمدوها وتجيكم سهله. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامه.